وصل صوتك. برافو. شوية تنظيم. أعطيته مقترح. سامحني يا سي جواد تفضل. لا تفضل سي كل المعايير تهميش بالمجتمع. ما نجموش احنا مش هنعمل كيش نمشوا احنا ما نجيش. لا سامحني سي جواد. سامحني شوف. أنا شوف صار ناقصين معناها المداخلات. قبل نسمع في المداخلات واحنا في مؤتمر وطني للحوار وقرص العباسي لازم باش نتفقوا سي با اوبليغاسيون على خاطر فما اطراف نجم تتفق معاها واطراف لا. اللي سمعته قاعد يداول توا الحديث على الارهاب وما الارهاب. نسمع في برشا حكايات نقفوا مع الامن نتاعنا وكذا، لكن شنو اللي عملوا الارهاب؟ انا ما عنديش اسم الارهابيين على خاطر في تونس توا عندنا ارهاب من غير ارهابيين، ما نعرفش اسمه عليم محمد صالح، اما نعرف شكون يقويها عليا وشكون يدخلوا شق من الامن يفل دير. عندنا شق من الامن ياخذ في الجعاله، يدخل في السلاح، يحب يندمنا على سيده اللي هرب. دونك كيفاش انتم تحكيوا نقفوا؟ انا شفت لا سنين ديرنيير فما وقفه مع الامنيين يعطيهم الصحه واقفين في البلاد، الله غالب مازالوا مخلطين برشا باش انا نهضر قدام التاسيس ونقف معاهم، خفت نقف مع قاتل شهيد ولا مع اللي اختفوا من بابا عذبهم في 2009 ولا مع اللي عذبني انا. سامحوني كيفاش توا يعني تجي بالنسبه لي انا مسرحيه. علاش؟ على خاطر التلفزيون الكل والميديا الكل ماشيين للشعبي هناك حريق، يعطيكم الصحه كان قعدوا في داركم خير، والا يقول لك صار بعد تقول لك عن شو اسمه العون الامن الفلاني. اي وقتها تولي الداخليه تخرج لنا دي رابور ومرنا واضحه شو لازم هما باش عاملوا. راهو سامحوني توا صارت ثوره، فما ناس حكمت 55 سنه. تحبوا تحكيوا على حلول؟ الحل يمكن في المحاسبه وفي الاقصاء، ما فماش حل اخر. فما ناس فشلت وبخلاف ما فشلت عذبت ولفقت وقودت ولحست وما زالت موجوده. وهنا تقول لي مادام الحب والاخوه بوسخوك، ما فماش حب واخوه في الحاجه هذه عايشه، ما فماش بوسخوك. فما عمال يحاسب تقول لهم اقصاء، يقول لك القضاء وما القضاء. ايه من وقتها اللي تضحي بيت الثوره تحبوا تحلوها نعمل لكم نفس الديسكور القضاء وما القضاء. سي اكزاكتومون صار. تقول لهم هذه كان في هيئه مركزيه وعمل ولحس بن علي ورد راجل اشبيه مازال هنا. تقول لي كان القضاء المستقل اللي احنا نعرفوه ياسر مستقل مازلنا تو. سامحني بعد قيام الثوره مازلنا كما قبل الرابطه التونسيه لحقوق الانسان عملوا لها ضربوها بالهيئه الوطنيه الهيئه العليا لحقوق الانسان، ومن بعد وزاره حقوق الانسان جمعيه القضاة نقابه القضاة وهكاك. سامحوني ميساج محترمه نفسي، محترمه نفسي. نكمل من 3 مينوت وميساج جاوبني ميساج. Donc, je disais... Oui. احشم على روحك مطالب. لا احشم على روحك. سيد مدام وقفي. ميساج. انا اتحمل اريد ما اقول يا عايشه. اي شنو؟ مدام احلام الحاج. سي بون مدام. سهلا كمل مدام طرف. مدام احلام الحاج تفضل. معلش c'est bon madame, c'est bon madame, c'est bon. ربي شوف انا في اجتماع عام نحتاج بعض السكر.